بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دائما في نفس اللوجيسيال نتكويز بروكات. دونك لاكسي لهذا اللوجيسيال كيتم دائما انطلاقا من لابليكاسيون لانه لوجيسيال بورتابل ما كيتانستالاش، طبعا كيبقى نسخه فقط محموله. دونك غنمشيو نديرو اوفغيير، ما غنديروش كريي، نديرو كريي الا كنا باغيين فقط اننا نصاوبو بروجي جديد. حنا البروجي ديالنا ديجا رحنا فيه، غنديرو اوفغيير وغنبحث على البروجي ديالي اللي هو تيست، سميناه تيست طبعا. وغندير سيليكسيوني لهاد الفيشي وندير اوفغيير باش نتحصل اون فان كونط على لي كيسيون اللي كنت صوبت ديجا. الوغ دابا غنزيد واحد لا كيسيون جديده. هاد لا كيسيون هادي غادي تكون دو تيب ريبونس مولتيبل. دونك هنا غادي نعطي واحد لو تيتر لا كيسيون ديالي، مثلا كيسيون ريبونس مولتيبل. دونك هنا هادو ديجا هضرنا عليهم. الوغ هنا كتختار العدد ديال لي شوا دو ريبونس، هذا شحال غادي يكون الاختيار ديال الجواب. الوغ غنديرو 3 مثلا. واش غيكونوا دي تكست ولا يكونوا دي زيماج، دونك على حسب شنو باغي دير. الوغ نخليوها تكست. لي زيتيكات واش باغي صافي دير هاد الاختيارات، واش غادي دير لهم ا بي سي ولا غادير لهم نيميريك صافي دير 1 2 3. دونك نديرو مثلا الفابيتيك. toutes les réponses دونك هنا لوتيليزاتور دوا دوني صافي دير داك التلميذ اللي غيجاوب على هاد السؤال واش خصو يعطينا جميع الاجوبه الصحيحه، لانه هنا قلنا ريبونس مولتيبل يعني ما غيكونش غير جاوب واحد، يقدر يكونوا مثلا جوج حتى ثلاثه ديال الاجوبه اللي صحاح. مثلا في هاد الحاله ديالنا يقدروا يكونوا جوج ديال الاجوبه اللي صحاح مثلا، او جاوب واحد، او لا مثلا او موا اون بون ريبونس بارمي لي شوا اوفير. مثلا الا التلميذ فقط عطاك جواب واحد انطلاقا من داك الاجوبه بجوج، هنا غتعتبر على ان الجواب صحيح. وهنا الا درت هذا الامر هذا طبعا غتولي وكانك كتهضر على ريبونس بغيف، على السؤال اللي كنقبلو او النوع ديال الاسئله اللي شفنا في الفيديو اللي كنقبل اللي هو ريبونس بغيف. الوغ من الافضل نخلي توت لي بون ريبونس، يعني خصو يجاوبني على جميع الاسئله او يعطيني جميع الاجوبه المحتمله، عاد نعتبر على ان الجواب صحيح. الوغ هنا الترتيب ديال الاجوبه واش بغيتو يكون الياتوار، يعني اللوجيسيال هو اللي يخربقهم بواحد الطريقه، او لا انت اللي باغي مثلا ترتبهم. دونك اديسيون غنمشي نكتب هنا السؤال ديالي مثلا، اولا نضيف هنا واحد ليماج. دونك غندخل واحد ليماج شوازير، ندير بلوس، نمشي نبحث على ليماج ديالي في الاورديناتور. عندك خصها تكون عندك هاد ليماج مثلا تكون ديجا خططت لهاد الامر هذا. الوغ مثلا ليماج ديالي اللي غنزيد باغ اكزومبل جو سي با مثلا غنسميها نابورت كوا. الوغ غنمشيو نقلبو على هاد ليماج ديالنا. دونك غندخلو البيريفيريك هنايا اون شيرش هاد ليماج، فوالا. دونك نرجعو للوجيسيال ديالنا، سي بيان. فوالا حنا في اللوجيسيال ديالنا. دونك غنكليك على دونك كبروا على فلاتر، غنكليك على بلوس، سي بيان. نكليك على بيرو وغنبحث على دوسي بيريفيريك. الوغ ليماج اللي كنبحث عليها هي هاد اس انفو، صافي دير سيستيم انفورماتيك. غندير اوفغيير فوالا وندير اوكي. دونك ليماج ديالها هي زادت هنا مكتوبه هنايا اس انفو بوان جي بي جي، وغندير لي لونسي صافي دير السؤال. الوغ غادي نكتب كوشي لي كومبوزون de ce système informatique. الوغ هاديك ليماج كتمثل واحد السيستيم انفورماتيك، ولا لا خصو يكوشي لي كومبوزون ديال هاد السيستيم. الوغ اول كومبوزون ديال هاد السيستيم هو لا بارتي ماتيريال، تاني كومبوزون هو لا بارتي لوجيسيال. وكندير بلا هذا هو الجواب الصحيح وهذا كذلك حتى هو جواب صحيح. دونك هنا قلنا لي كومبوزون، يعني هادو بجوج هما لي كومبوزون ماتيريال لي لوجيسيال. وغتجي هنا وغتكتب شي حاجه، مثلا غتكتب جو سي با مثلا غنكتبو اورديناتور مثلا. بالنسبه للغيت رياكسيون صافي دير الا كان الجواب صحيح شنو غتقول؟ غتقول له مثلا برافو، وغندير مثلا بين قوسين بين قوسين ماتيريال و هاردوير. وكأنك كتقول له برافو وكتزيد واحد المعلومه جديده، كتقول له وي ماتيريال صحيحه، وهاك واحد المصطلح واحد اخر اللي حتى هو صحيح هو هاردوير مثلا. انا غنستعملوا نفس الامر مع داك لابارتي لوجيسيال. غنجي لهنا وغادي نكتب مثلا برافو، وهنا عوض هاردوير
غادي نكتب سوفت وير، و لا بارتي ماتيريال غنكتبو فيها لوجيسيال. هنا غنكتبو باغ اكزومبل voilà, reprend une autre fois. C'est bien, reprend une autre fois مثلا. c'est bien. وغنديرو اوكي باش نسجلو الجواب ديالنا او السؤال ديالنا، لا كيسيون ديالنا غنديرو اونجستري، كنعاودو نفتحو لا كيسيون ديالنا وكنديرو aperçu web. voilà la question ديالنا يكون دو سويت. الوغ عندي واحد لايفون هنا هو هذا مثلا، لو مومون اللي كدير زوم كيبان بشكل واضح. دونك لا كيسيون هي كوشي لي كومبوزون دو سي سيستيم انفورماتيك. الا لاحظتو هنا تغيير الترتيب ديالهم الياتوارمون، او لا ما تغيرش نورمالمون. الا ولينا درنا اكتواليزي يقدر يتغير مثلا. دونك مهم على حسب اللوجيسيال شنو باغي يدير. مثلا حنا خلينا هنا الياتوار نورمالمون كان خصو يغيرهم، او لا مثلا حتى هذا راه تغيير. سي بيان. الوغ ندير اكتواليزي، لاحظ ها هما تغيروا مثلا. دونك ولات اورديناتور ماتيريال لوجيسيال. الوغ كوشي لي كومبوزون دو سي سيستيم انفورماتيك. الوغ اورديناتور خاطئه، ماتيريال صحيحه، لوجيسيال صحيحه. صافي دير لي دو هما لي كومبوزون. صافي دير لي كومبوزون ديال هاد السيستيم انفورماتيك اللي هو هاد السمارت فون هم ماتيريال و لوجيسيال، خصهم يكونوا بجوج حاضرين كجواب. دونك داكشي علاش قلنا شوا مولتيبل. وغنفاليدي. دونك بون ريبونس، فوالا برافو. كما كتلاحظوا هنا برافو وبين قوسين مكتوب داك الشيء اللي باغي مثلا الاستاذ يضيفو للتلميذ، ماتيريال و هاردوير، وهنايا لوجيسيال و سوفتوير. سي بيان. دونك نتمنى على انني نكون وصلتكم المعلومه.